الله على أيام زمان وجمال أيام زمان، أيام كده لمّا كنا بنصحى من النوم على ريحة الخبيز مالية البيت كله، طبعًا خبيز جدتي وجدتِك طبعًا في الفرن البلدي، لو أنتم طبعًا فاكرين الفرن البلدي، إحنا كان عندنا فرن بلدي كانت جدتي دايمًا بتخبز لنا فيه عيش، بجد كان بيبقى حلو جدًا والريحة كانت بتبقى تحفة، كفاية الخير والدفى اللي كنا بنحس بيه زمان. لو عجبِك الفيديو بقى ما تنسيش تحطي اللايك وتشتركي في القناة عشان يوصلِك كل جديد.